من اللي راح وما يتعوض. قلبك هذا شنو؟ صخر؟ والله لو صخر كان حمل. كل شيء تم، كل شيء صار مثل ما اتفقنا عليه. ما شافت مني شيء بعد. أقول يمه لبشارة خير، ناصر يبي يتزوج. روحك سائلة يا سلطان، سائلة تعرف كل شيء. أبي منك تدير بالك على عيالي، عيالي بقبطك يا سلطان. أتمنى أكون طول عمري يمك، أبيك وما أبي غيرك. كانوا كلهم صغار ما يفضلون، صرت لهم أنا الأم والأبو والصديقة والرفيجة والحبيبة كل شيء. على فكرة أنتي مو بس أمهم، أنتي أمي أنا بعد. يعني انا لو محاضره مش شالين بكر كان ما حد قال لي، كان جيت البيت ولقيتك هاج. شوك خلاص عاد لوك لوك لوك. الله لا غير عليك يا اختي، الله عطاك جنه بصراحه ماكو مثلها. ناس الصبح شافوك وانت تفششين تواير السياره، ابى اعرف ليش. شو اللي بيني وبينك؟ ليش تسوين كذي؟ انا بزر كبرك واللي بيتريق معاي كذي مخليني على لحم بطني من الصبح؟ شنو حد مثل هذا؟ انت المفروض تمصين دمه، تاخذين ما وراه ودونه. انا احبه نورة، احبه والله احبه. الكلب قاعد يلعب علينا كلنا، يكلم خواتي من وراي. الصور انا اخاف على بنات عمي اكثر منك، وغير عيم اكثر منك. ايش قاعد تخربط انت؟ ايش قاعد تقول؟ ذمتك خالتي، انا من خوش جنه. هو أمي تضحك فرج على مكاني؟ قلت لأنا وين؟ هذا مو جاي يشوف أختك، هذا جاي يخطبها، قلبه أسود مثل أبوه، هذا يبي يضرك أنت وأختك. ما تفهم؟ ما تفهم؟ إيش تبي؟ أقول لك وخر عني. سمعني سمعيني، أبي أتفاهم معاك بس سمعيني يا مناصر. أقول لك وخر عني إني وخر. قلناها ليش تبي تموت يدك؟ اسألها ليش تبي تموتين أمي؟ مار خلص؟ أنا بعرف شغلة واحدة بس، ليش تبي أمك؟ أنا قاعد أسأل نفسي ألف سؤال وما ألاقي إجابة، ليش؟ ناصر صار هنا